النخوة العربية بياع القيم، مخيمات طافت، أطفال من البرد ماتت، على حكام عرب دول على حالها خافت. مو انتو اللي علمتونا بمدارسكم إن العرب إيد وحدة، درستونا مناهجكم. بلبنان بيخطفونا، وبالأردن بيذلونا، بتركيا بيستغلونا، وبالخليج ما استقبلونا. فكرن يشحدوا علينا حتى يشلوا ايدينا. ما فشرتوا اسألوا التاريخ علينا. يلا علي الصوت خلي يوصلك احساسي، عم بتقلب على الألم، عم بتقلب على المآسي. ولا خلص بكفي سأمنا من نباحكم، ولا خلص بكفي قتلنا سلاحكم يا نعاش. حاج تضحكوا علينا حاج، بالشهادة نحن ارتفعنا واعتلينا. أنا سوري ولدتني أمي بتمي معلقة كرامة، عنا خلقت الشهامة كل شهيد بابتسامة. سوري يا حلب تغذي من دم الشهيد تغذي، شعاري يا الله مالنا غيرك، محمد قدوتنا. والله لو متنا ما بنتنازل عن كرامتنا. دوار الدنيا دوري يا دنيا دوري، بشكر ربنا من الشعب السوري. قبل ما انام لازم ارفع صوت المدافع على سيمفونية مجاهد بالبارود عم بدافع. ريحة الموت فاحت عنا، الأرامل صاحت وأطفالنا بالشوارع ساحت. هي منا غنية هي، هي صرخة سوري مخنوق من سياسيين صاروا ألعن من رفاق السوق. أنا طفل سوري ما بحسن شيل سلاح، ما بنحني غير لله وحي على الفلاح. خوفي من الله وغيره ما شايف قدامي، وإن كان حكي غلط أنا بقبل إعدامي. يا سكان القصور مخيمات مطاف، أطفال من البرد ماتت ما حدا شاف، ولا من السياسة صابنا سياء. متمني أمحي فيكم من الألف إلى الياء. أنا مستاء منكم بس متفائل بالله تصبح سوريا حرة، بس انتو قولوا الله. من كل مكان أنا سوري وراسي مرفوع، في كل بلدان العالم صوتي أنا مسموع. بصرخ بصوت عالي حنجرتي عم بتلالي، تراب بلدنا غالي، أنا سوري ويا نيالي.